अपनी दुनिया यूट्यूब चैनल। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलक़द आतैना लुक़मानल हिकमता अन इश्कुर लिल्लाह। ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله وإذ ووصينا الإنسان حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر إلي المصير ووصينا الإنسان حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم
اقرأ باسم ربك الذي خلق. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. صدق الله العظيم. Thanks for watching. Please subscribe my YouTube channel Apni Dunia. Thank you.